السلام عليكم، كيف الحال؟ كيف الصحة؟ شكرا لآرائكم وتعليقاتكم. في هذا الفيديو راح نشرح 40 سؤال، 40 سؤال متنوع إن شاء الله، عن ديب اسمه، عن خطوط البيضاء، عن الأضوية، عن النفق، عن أيضا الكحول والمخدرات. خلونا نبدأ. إذا أنت أول مرة تشاهد الفيديو لا تنسونا من صالح دعائكم ولا تنسى الاشتراك. راح حاول اشرح بشكل سريع جدا لأنه هون 40 سؤال، وراح تعرفوا ال 40 سؤال قديش بياخد وقت. إذا أنت أول مرة تشاهد الفيديو لا تنسونا من صالح دعائكم ولا تنسى الاشتراك، ويلا بينا. En entrant dans cette agglomération, je vais pouvoir éteindre les feux de route de mon véhicule. Oui, réponse A. Non, réponse B. هلا السؤال بيقول انه راح ادخل الى هذه المدينة، تمام؟ بامكاني ان اطفي لي فو دو روت دو مو فيكول، اضوية العالية، تمام؟ اضوية العالية بامكاني اطفيهم عند دخولي الى هذه المدينة. طبعا هون لافتة المدينة، فالبون ريبونس نو. ليش نو؟ طبعا نحن بنعرف انه داخل المدينة نستخدم فو دو كوازمو، بس هون بما انه ما في اضوية فنحن مجبورين دايما نخليهم على فو دو روت، فبون ريبونس نو، راح تخليهم على فو دو روت. خلينا نروح على السؤال رقم 2. Dans ce tunnel, situé hors agglomération, je circule. Sans feu, réponse A. En feu de position seul, réponse B. En feu de croisement, réponse C. En feu de route, réponse D. هلا السؤال بيقول في هذا النفق، تماما بإمكاني أسير، يعني خارج، طبعا النفق خارج المدينة، بإمكاني أسير بدون أضوية، ريبونس A. اون فو دو بوزيسيون سول، بأضوية الموقع، هدول الأضوية الصغار الأمامية، طبعا نو. اون فو دو كوازمو، نعم. فو دو كوازمو اوبليغاتوار، انتبه، إذا في عندك حواليك في المدينة وخارج المدينة طبعا أضوية. عم بقول خارج المدينة، تمام؟ انتبه، أضوية، فبإمكانك تشغل فو دو كوازمو. فهون بون ريبونس طبعا سي. اون فو دو روت، لا، انتبه، فو دو روت ما بتستخدمه هون لأنه هون من قبل إكلاغي، من قبل مضوي يعني. فبون ريبونس كروازمو. كروازمو اوبليغاتوار دائما في النفق أيضا، فبون ريبونس سي. خلينا نروح على السؤال رقم 3. Avant ces panneaux, je pouvais rouler à 130 km/h. Oui, réponse A. Non, réponse B. Après ces panneaux, je pourrais rouler à 110 km/h. Oui, réponse C. Non, réponse D. هلا السؤال بيقول قبل اللافتة بإمكاني أسير إلى سرعة، شايف، امشي بسرعة 130، طبعا لا، انتبه، هو مكتوب غابيل، يعني تذكير. السرعة هي لساعتها 110، فانت ما فيك، السرعة هون 110 قبل وبعد كمان. وهون انتبه، الفرع الاول بيقول افون يعني قبل، والفرع الثاني بيقول ابخي يعني بعد، فانت قبل وبعد هي 110. فبون ريبونس نو اي وي، يعني الفرع الثاني بيقول ابخي سو بانو، بعد هذه اللافتة 110، نعم، لانه هي قبل وبعد 110. هون مكتوب غابيل، تذكير انه لسه السرعة 110. فبون ريبونس بي اي سي. خلينا نروح على السؤال الرابع. Une mauvaise installation au poste de conduite favorise l'apparition de la fatigue. Oui, réponse A. Non, réponse B. هلا Augmente mon temps de réaction. Oui, réponse C. Non, réponse D. عفوا حكيت بسرعة. هلا الفرع الاول من السؤال بيقول يعني الجلوس السيء لما انت تركب للسيارة، فلنفترض سيارة اخوك او جارك اخذتها، فانت ما زبطت الكراسي، فبيعطي انه اظهار التعب بشكل سريع، نعم، تمام. وايضا اوجمونتي، يزيد من اوجمونت مونتون دي رياكسيون، يزيد من وقت رد الفعل، نعم. فبون ريبونس ا اي سي. خلينا نروح نتأكد من الجواب. خلينا نروح على السؤال رقم 5. La limitation de vitesse à 70 km/h débute. À hauteur de ces panneaux, réponse A. À 150 mètres, réponse B. À 500 mètres, réponse C. هلا السؤال بيقول انه السرعة، لا ليميتاسيون دو فيتيس، السرعة سوف تتحدد طبعا، يعني تحديد السرعة تبدأ من وين؟ الخيار الأول يقول من بداية اللافتة، طبعا الخيار الأول هو الصحيح. الخيار الثاني بيقول بعد 150 متر، لا. والخيار الثالث ريبونس سي بيقول بعد 500 متر، لا. انتبه، هون ما في غابيل ولا أي شيء. فلي بانو هدول لي بانو دو ليميتاسيون دو فيتيس ا اوتور دو سو بانو، يعني مباشرة من اللافتة والى ومن بعدها يعني. فبون ريبونس
انتبه، هدول ما لنا دخل فيهم، هدول 500 متر على مسافة 500 متر كاملة، يعني بيجي طريق زيكزاك، فقلنا انه ليميتاسيون دو فيتيس من اللافتة بتبدأ. فبون ريبونس خلنا نروح على السؤال رقم 6. La signalisation autorise le dépassement. Oui, réponse A. Non, réponse B. Je dépasse. Oui, réponse C. Non, réponse D. هلا انتبهوا، هذا السؤال تقريبا فخ جاي، انتبه. بيقول لا سيناليزاسيون يعني العلامات تشير، العلامات تسمح اوتوريز لو ديباسمون، تسمح بالتجاوز. نعم بتسمح، العلامات بتسمح. هون في عندنا خطوط بيضاء بتسمح، في عندنا الرؤية كافية، جيد، يعني كل شيء بإمكاننا نتجاوزه. بس هون الفرع الثاني بيقول، طبعا بون ريبونس فيه هون، الفرع الثاني بيقول جو ديباس، بإمكاني نتجاوزه؟ نو. ليش؟ لأنه هذا احتمال يلف، يعني شايف، ياخذ اليمين ومشغل الغماز. فبون ريبونس نو، لأنه ما بنعرف إذا طلع مباشرة فبيكون فيها خطورة، ما فينا نتجاوز. بون ريبونس A et D. خلنا نروح على السؤال رقم 7. Il est possible de détecter la consommation d'ecstasy par un test salivaire. Oui, réponse A. Non, réponse B. Cette détection est possible immédiatement après la consommation. Réponse C. Plusieurs jours après la consommation. Réponse D. هلا هون انتبهوا، السؤال بيحكي عن المخدرات والحشيش. بيقول السؤال طبعا من الممكن كشف استهلاك الحشيش STC، هاي نوع من الحشيش طبعا، باغ تيست ساليفير. هاي ساليفير يعني اللعاب، بالكشف، تحليل اللعاب. نعم، فبون ريبونس نعم، بيكشف المخدرات عن طريق اللعاب. نعم. الفرع الثاني بيقول يعني بإمكاننا كشف طبعا كشف الاستهلاك immédiatement après le consommation، يعني مباشرة بعد الاستخدام، عفوا، فنعم. وأيضا plusieurs jours après la consommation. نعم، فبون ريبونس A et C et D، يعني plusieurs jours بعد 3-4 أيام، أو ما بعرف اللي في عنده خبرة. فبون ريبونس طبعا بعد 3-4 أيام كمان بإمكاننا نكشف انه تم استهلاك المخدرات. فبون ريبونس A et C et D. L'éblouissement allonge le temps de réaction. Oui, réponse A. Non, réponse B. Fausse l'évaluation des distances. Oui, réponse C. Non, réponse D. هلا هون السؤال بيقول الشعاع، شايف الضوء، هذا الضوء، ضوء الشمس، ألونج يعني بيمد من وقت رد الفعل. نعم بيمد، يعني الشعاع هو بيعطيك تقريبا حسب الكود دولاغوت 5 ثواني، تمام، 5 ثواني لحتى تعيد النظر. عند طبعا ضوء الشمس يفوت بالعين، فبياخذ منك 3-4 دقائق، ثواني الى 5 ثواني. فبون ريبونس نعم، بيزيد من رد الفعل. وايضا بيعطيك انه بتتخربط بين مسافة الامان، او تحديد المسافة بينك وبين المستخدم الآخرين. نعم، فبون ريبونس سي. فهون بيقول إنه بتعطيك مسافة، أو بيكون في عندك صعوبة لتحديد المسافة، الفرع الثاني. فبون ريبونس A et C. Après un éblouissement, je vais retrouver une vision normale au bout d'environ 5 secondes. L'éblouissement allonge la durée du temps de réaction et fausse l'évaluation des distances. Il est possible d'utiliser le pare-soleil et des lunettes de soleil pour lutter efficacement contre l'éblouissement. Il est également conseillé de ralentir, le temps que vos yeux s'adaptent à la luminosité. هلا مثل ما انتم سمعتوا انه il est conseillé، او يعني بننصح كمان تلبس نظارات شمسية، وتنزل ايضا حامية الشمس اللي قدام السائق، ونفضل طبعا وننصح بأن تخفف السرعة. خلنا نروح السؤال الثامن. Pour être à l'abri le temps d'équiper ma voiture de chaîne, je m'arrête sous ce pont. Oui, réponse A. Non, réponse B. هلا طبعا هو السؤال التاسع وليس الثامن. هلا السؤال بيقول انه بامكاني اوقف هون على اليمين قبل النفق، طبعا مشان اركب، شايف الشين هون مكتوب الشين، طبعا الشين دونيج. فبون ريبونس نو، ما فيك توقف لا داخل النفق وايضا ولا خارج النفق. فبون ريبونس نو،
طبعا السؤال بيقول تحت النفق، لا انتبه، ما فيك توقف في النفق. بون ريبونس نو. خلنا نروح على السؤال العاشر. Je vais utiliser une voiture que je ne connais pas. Avant de partir, je vérifie le bon état des pneus. Oui, réponse A. Non, réponse B. Le niveau de liquide de refroidissement. Oui, réponse C. Non, réponse D. هلا السؤال بيقول انه راح استخدم سيارة ما بعرفها، سيارة رفيقك في العمل او سيارة جارك، المهم السيارة ما بتعرفها. شو يعني؟ السؤال بيقول انه جو فيريفي لو بون ايتا دي بنو، يعني اتاكد من سلامة الاطارات. نعم، دائما بتتاكد من السيارة الاطارات وحتى كل شيء يعني بامكانك تتاكد، وليس فقط الاطارات، الزيت وحتى الوقود، حرارة الموتور. فالفرع الثاني بيقول كمان أيضا لو نيفو دو ليكيد دو غوفراديسمو. طبعا نعم، ليكيد دو غوفراديسمو هو مبرد السيارة أو المحرك. فبون ريبونس اي سي، لازم تتأكد من جميع الأعضاء أو قطع السيارة. خلنا نروح على السؤال 11. Cette signalisation indique une vitesse limitée à 2,5 km/h, réponse A, une vitesse limitée à 25 km/h, réponse B, un accès interdit aux véhicules dont le PTAC ou le PTRA excède 2,5 tonnes, réponse C. هلا السؤال بيقول هذه اللافتة تقصد، شايف، تشير إلى ماذا؟ الخيار الأول بيقول اون فيتيس ليميتي، يعني سرعة محددة إلى 2.5 كيلومتر، لا طبعا ما لنا دخل فيها. اون فيتيس ليميتي à 25 كيلومتر، كمان لا، ما لنا دخل فيها. هون مكتوب accès interdit aux véhicules dont le PTAC ou le PTRA excède 2,5 tonnes، يعني ال PTAC poids total autorisé aux charges، وأيضا le PTRA le poids total roulant aux charges، يعني الوزن المسموح والوزن بإمكاننا نقول المحمول، فما بيتجاوز 2 طن فاصلة 5. بون ريبونس سي. خلنا نروح السؤال رقم 12. Le panneau du haut m'indique une piste ou une bande cyclable obligatoire pour les vélos, réponse A, une piste ou une bande cyclable conseillée pour les vélos, réponse B. هلا هون السؤال بيقول هذه اللافتة، شايف هاي اللي فوق، ماذا تشير؟ شو بتقصد؟ بتقصد طبعا اون بيست ou une bande cyclable obligatoire pour les vélos. شايف الاوبليغاتوار؟ هاي هي اللافتات الاوبليغاتوار هن دائريه، فاوبليغاتوار pour les vélos عفوا pour les vélos هاي اجباري. فهون بيكون مكتوب une piste ou une bande cyclable conseillée pour les vélos. هاي مو conseillée، هاي obligatoire. تحياتي لكم، ان شاء الله وصلت الفكره. خلينا نروح على السؤال رقم 3. بون ريبونس عفوا السؤال رقم 13 وليس 3. Je m'arrête dans la situation numéro 1. Oui, réponse A. Non, réponse B. Dans la situation numéro 2. Oui, réponse C. Non, réponse D. هلا السؤال بيقول انه اتوقف في الحالة الاولى ولا في الحالة الثانية. ركزوا منيح، شايف هون في هذه الحالة انت لازم توقف في الحالة الاولى وفي الحالة الثانية. شايف هون في عندك ما في اشارة لا حمراء ولا خضراء ولا اي شيء. هون بتعطيك انه سيدي لو باساج، يعني اذا كان مشاة او اذا كان انت بدك تلف الى اليمين، او فلنفترض بدك تلف الى اليسار، ففي الامام اللي مقابلك لازم تعطيهم الاوليه. فهون بون ريبونس طبعا اسي. ليش؟ لانه هون لازم تعطي الاولويه للمشاة. شايف هذا بده يقطع الشارع، وكمان هون في الحاله رقم 2 نفس الشيء، بده يقطع الشارع وما في اضويه. شايف ما في فود تريكولور باللون البرتقالي. فبون ريبونس وي اي وي. خلينا نروح على السؤال رقم 14. Sur certains véhicules, des écrous anti-vol peuvent être montés sur les roues. Oui, réponse A. Non, réponse B. هلا هون السؤال بيقول طبعا انه في بعض السيارات، على بعض السيارات طبعا موجود ليكرون طبعا الايكرون هن بامكاننا نقول البراغي، بس لا، هو العزقات انتي فول، يعني ضد السرقة. نعم، بإمكاننا نلاقي على بعض السيارات في عليهم أونتي فول، يعني
قطع بلاستيكية أو كمان براغي، ولكن ليس البراغي الأساسية طبعا. فبون ريبونس خلونا نروح على السؤال رقم 15. Je circule sur une route départementale, réponse A. Nationale, réponse B. La signalisation indique une cabine téléphonique publique, réponse C. Un poste d'appel d'urgence, réponse D. هلا السؤال بيقول جو سيركول سور اون روت، انت باي شارع عم تمشي؟ قلنا شايفين هذا حرف الاو، عفوا حرف الان، هون حرف الان موجود. حرف الان يعني ناسيونال بدون اي شك. اذا كان حرف الدي معناته ديبارتمنتال، بس هو حرف الان ناسيونال، انت بتسير على طريق ناسيونال. الفرع الثاني بيقول لا سينياليزاسيون ديك اون كابين تليفونيك بوبليك، هون مكتوب انه بوبليك، طبعا لا هو مو بوبليك، ان بوست دابيل دورجونس. بوبليك هو بامكاننا نقول كابينه مثلا تتصل اتصال لصديقك ولا شخص اخر، لا. فبون ريبونس هو بيكون دورجونس، تتصل مع الطوارئ. بون ريبونس بي اي دي. خلينا نروح على السؤال رقم 16. Fumer du cannabis augmente le temps de réaction. Oui, réponse A. Non, réponse B. السؤال رقم 16 سهل كتير. بيقول انه عند استخدام او تدخين الكنابيس، كنابيس نوع من المخدرات، بيزيد من وقت رد الفعل. طبعا نعم، augmente le temps de réaction. bonne réponse A. سهل الموضوع سهل كتير. Le cannabis diminue la capacité de concentration et augmente le temps de réaction du conducteur. L'évaluation des distances et des vitesses est mauvaise, et la prise de décision plus difficile. Pour stationner derrière la voiture rouge, je devrais payer. Oui, réponse A. Non, réponse B. Je devrais apposer un disque de stationnement. Oui, réponse A. Non, réponse B. هلا مثل ما عرفتوا السؤال بيقول pour stationner derrière la voiture rouge. شايفين مشان تصف او تركن سيارتك هون خلف السيارة الحمراء لازم تدفع مصاري؟ طبعا لا. ليش؟ لانه في عنا خطوط ازرق، خط ازرق. خط الازرق معناته انه دوغي ليميتي، وقت محدد بالمجان ولكن وقت محدد. الفرع الثاني بيقول جو دوفري ابوزي ان ديسك دو ستاسيونمون، يعني لازم نحط ديسك دو ستاسيونمون. نعم، الديسك دو ستاسيونمون لازم تحطاه هو بالمجان. طبعا المقصود بهذا الكلام انه هو بالمجان وليس بالمصاري. بون ريبونس بي اي سي، هو وقت محدد. En cas d'accident, je peux composer le 115 pour avertir les secours. Oui, réponse A. Non, réponse B. هلا انتبهوا من هذا الشيء. السؤال بيقول en cas d'accident je peux composer le 115 pour avertir le secours. هلا في حال الحادث ما بتتصل الى الرقم 115، بتتصل على رقم 18 او اوروبي بامكاننا نقول الرقم 112. انتبهوا من هذا الشيء. هون وصلنا لشرح هذا السؤال. عفوا ما وصلنا لنهاية الفيديو. خلينا نكمل شرح الأسئلة. Je circule sur l'axe prioritaire. Oui, réponse A. Non, réponse B. Je dois céder le passage aux autres usagers. Oui, réponse C. Non, réponse D. هلا انتبهوا من هذا الشيء. انتبهوا السؤال بيقول جو سيركول سور ليكس بريوريتي، انت عم تمشي على طريق الأولوية. شايف هذه هي كاركتي بريوريتي، اسمها هذه لافتة، وانت عم تمشي على هذا الطريق السميك. شايف؟ فانت لك الأولوية. طبعا انت على طريق الأولوية. الفرع الثاني بيقول طبعا بون ريبونس A. الفرع الثاني بيقول je dois céder le passage aux autres usagers، لازم تعطي الأولوية للمستخدمين الآخرين. قلنا لا، انت على طريق الأولوية. بون ريبونس نو. فبون ريبونس A et D. خلنا نروح على السؤال رقم 20. La situation la plus risquée est la situation numéro 1, réponse A. Numéro 2, réponse B. هلا السؤال بيقول الحالة التي تكون فيها الخطر أكثر. شايفين؟ ركزوا كتير، ما راح أعطيكم الجواب، بس انتوا طلعوا عليها. راح أعطيكم 3-4 ثواني مشان تكتشفوا الجواب الصحيح. الخطر أو الحالة اللي فيها خطر أكثر.
شايفين هلا الحالة اللي فيها خطر أكتر هي الحالة رقم 2. في عنا هون الحالة رقم أولى أو رقم 1 طبعا ما في. شايف هون هو بعيد، المستخدم اللي خلفك داخل المراية الداخلية طبعا هون هو بعيد، أما في الحالة رقم 2 هو قريب جدا، فهو الوضع خطير أكتر. بون ريبونس ب. خلنا نروح على السؤال رقم 21. La prise de certains médicaments peut rendre positif un dépistage de stupéfiants. Oui, réponse A. Non, réponse B. هلا السؤال مقصود سهل، شرح سريع على السؤال. السؤال بيقول انه استخدام بعض الادوية بيكون مثل تخدير او طبعا مثل المخدرات. نعم بون ريبونس نعم، لانه في بعض الادوية مكتوب عليهم دونجرو، فبون ريبونس وي. خلينا نروح En conduisant avec un taux d'alcoolémie de 0,56 g par litre de sang, je risque notamment une peine d'emprisonnement. Réponse A. Une amende forfaitaire de 135 €. Réponse B. Une perte de 6 points sur mon permis. Réponse C. هلا هون السؤال انتبهوا، موضوع الكحول دقيق كتير في هذا الموضوع. عند القيادة بيقول وانت مستهلك الكحول 0.56 جرام في الدم، تمام. جو ريسك نوتامون طبعا. ما هي الخطورة؟ شو هي المشكلة طبعا، او شو هي العقوبات؟ الخيار هو بيقول اذا انت طبعا عم تسوق السيارة، الخيار هو بيقول اون بين دو بريزونمون، يعني دخول الى السجن طبعا، فلا طبعا ما لنا دخل فيه. انتبه هون بيقول 0.56. اون اموند فورفيتير دو 135 €. نعم. وايضا اون بيرت دو 6 بوا سور مون بيرمي دو كوندوي، بتخسر 6 نقاط او تخسر 6 نقاط على شهادتك السواقة. قاعدة بسيطة راح اعطيكم اياها. الكحول اي درجة كانت، اي درجة دائما بتكون 6 نقاط، و الاموند بتزداد حسب حجم الكحول في الدم. هون ليش ما حطيت دخول الى السجن؟ لانه هون عندنا اقل من 80. خلينا نعطي Un الجواب. taux d'alcoolémie supérieur ou égal à 0,5 g par litre de sang et ne dépassant pas 0,79 g par litre de sang constitue une contravention de 4e classe. Je risque une amende forfaitaire de 135 € ainsi que le retrait de 6 points sur mon permis de conduire. Une suspension du permis peut être également prononcée, et ce pour une durée maximale de 3 ans. هلا كمان في هذه الحالة انتبهوا انه اذا من 0.5 الى 0.79 في الدم بيكون الغرامة طبعا 4 كلاس من 135 يورو الى 375 يورو، وتعليق الرخصة الى 3 سنوات وسحب 6 نقاط بس. ولكن اذا انت تجاوزت 0.7 يعني صارت تجاوزت 0.79 إلى 0.80 فبيكون هون العقوبات أكثر. المحاكمة أمام القاضي، إلغاء الرخصة طبعا، تعليق الرخصة وإلغائها احتمال، و بينتهي إلى بريزون. فبون ريبونس قلنا أنه ب وسي. ما راح نطول موضوع الكحول لأنه موضوع الكحول في كتار صعبة لهون وما بيجي كتير في الامتحان، حسب والامتحان اللي بتروح حسب المركز اللي انت بتروح عليه. Bonne réponse B. Et C. Ce panneau m'indique un début de zone à stationnement à durée limitée, réponse A. Une fin de zone à stationnement à durée limitée, réponse B. Un début de zone à stationnement payant par horodateur, réponse C. Une fin de zone à stationnement payant par horodateur, réponse D. هل هذا السؤال مطول كتير في الشرح؟ راح نشرحه بشكل أسرع إن شاء الله. سوبانو منديك هذه لافتة تعطيني أو بتقصد يعني شو بتقصد أو شو بتشير يعني. الخيار الأول بيقول إنه بداية ستاسيونمو أدوغي ليميتي. طبعا لا، بداية منطقة، هون نهاية المنطقة. شايف خط أسود وكله أسود صاير. أدوغي ليميتي هي دوغي ليميتي بس، ولكن هي ليست بداية. الفرع الثاني عفوا البون ريبونس طبعا هو B. الخيار البي بيقول on fait de zone
استاسيون à durée limitée نهاية منطقة الركن بالوقت المحدد. هذا هي جواب صحيح. أما هون بيكون إنه بداية منطقة الدفع مع الديسك ونهاية منطقة الدفع طبعا مع الديسك، فلا ما لنا دخل فيهم. فالبون ريبونس هو بيكون نهاية، موضوع سهل، نهاية وقت المحدد. خلنا نروح على السؤال 24. Écouter de la musique à un niveau sonore très élevé peut perturber ma vigilance au volant. Oui, réponse A. Non, réponse B. هلا السؤال بيقول يعني السماع إلى الموسيقى بصوت عالي جدا قد تتداخل مع اليقظة. طبعا اليقظة وانت عم تسوق السيارة وبيأثر إلى اليقظة عندي أثناء القيادة. فبون ريبوس نعم، بيأثر الصوت العالي بالقيادة للموسيقى طبعا إذا بتشغل صوت عالي. بون ريبونس خلنا نروح على السؤال 25. Dans une zone de rencontre, la vitesse des véhicules est limitée à 20 km/h, réponse A. 30 km/h, réponse B. هلا هذا السؤال سهل كتير. الزون دو ريكونتر معروف هذا الشيء، منطقة بإمكاننا نقول الالتقاء أو التلاقي، يعني جميع المستخدمين موجود هون، يعني المشاة والبسكليت، يعني السكليس طبعا البسكليت والسيارات. بيكون السرعة فيها 20. بون ريبونس 20 طبعا. المنطقة هون منطقة الزون دو ريكونتر، la vitesse limitée à 20 km/h. J'utilise une raclette pour enlever la couche de givre présente sur mon pare-brise. Oui, réponse A. Non, réponse B. Je peux actionner le désembuage du pare-brise pour accélérer le processus. Oui, réponse C. Non, réponse D. هلا السؤال بيقول طبعا بإمكاني استخدم ركليت طبعا هو بيكون الممسحة لإزالة شايفين الثلج هون. فبون ريبونس طبعا نعم. الفرع الثاني بيقول استخدم طبعا شايفين مساحات استخدمهم مشان اقوم بتسريع العملية. فبون ريبونس كمان نعم، الموضوع سهل، تسريع عملية الإزالة الثلج هون. بون ريبونس A et C. Il est trop tard pour dépasser. Oui, réponse A. Non, réponse B. السؤال بيقول هو متأخر كتير، يعني il est trop tard pour dépasser، يعني الوقت متأخر للتجاوز. طبعا نعم. ليش نعم متأخر؟ انتبه، هون لي فليش دو غابار بيسموه أو غاباتمو عفوا. فهون بيكون نهاية التجاوز لازم ترجع بشكل سريع، فهون ما فيك تتجاوز وترجع لهونيك، ما في هذا الشيء، فنحن متأخرين للتجاوز. بون ريبونس A. Un éthylotest chimique possède une date de péremption. Oui. Réponse A. Non. Réponse B. هلا انتبهوا ايتولي تيست معروف هذا الشيء، وفي كتار بيسألوني est-ce que c'est obligatoire ou non. c'est pas obligatoire, c'est facultatif et conseillé، يعني مو إجباري بس ولكن ينصح به، وأيضا مو إجباري يعني كيفي. هذا أول شيء. تاني شيء السؤال بيقول إنه التست طبعا ايتولي تيست شيميك له تاريخ كيميائي محدد. نعم. بون ريبونس نعم، ما فينا نستخدم أو نخليه بالسيارة دائما. أنا في عندي 2-3 منهم بجوز، طبعا الحمد لله ما بنستخدم الكحول بس أوكاو. فلازم تتأكد من تاريخ الاستخدام، وهن طبعا المدرسة يعطوني إياه. فبون ريبونس لأنه هدول الإيتولي تيست عفوا له تاريخ محدد ولازم تتأكد عليه. فبون ريبونس Un éthylotest chimique ne mesure pas le taux précis d'alcool dans l'air, et par extension dans le sang. Sa visée est purement à des fins de dépistage par les forces de l'ordre, ou par vous-même pour savoir si vous pouvez conduire. Si l'alcotest est positif, on observe une coloration verte, au lieu de la coloration jaune d'origine, qui va jusqu'à la marque de l'anneau. Un éthylotest chimique possède une date de péremption. Il doit être remplacé tous les 1 à 2 ans, même s'il n'a pas été utilisé. À noter que sa présence n'est plus obligatoire à bord d'un véhicule. هلا كمان نسيت أخبركم إنه هو لونه أصفر، وطبعا اللي عم يشاهد فيديو بجوز بعض الأحباب بيشربوا الكحول، فأنت إذا بدك تستخدمه هو لونه أصفر، وبعد ما استخدمته مشان تتأكد
إذا صار لونه أخضر فهذا الشيء ممنوع أنت تسوق السيارة، انتبهوا من هذا الشيء. بون ريبونس طبعا قلنا Refuser d'obtempérer en mettant en danger la vie d'autrui est passible d'une peine de prison de 5 ans, réponse A, d'une amende de 75 000 euros, réponse B, d'une obligation de soins, réponse C. هلا انتبهوا من هذا الشيء. الأحباب اللي بيروح الامتحان مع مترجم احتمال يجيهم هذا السؤال، وأيضا في اللابوست بعض الأحيان بيجي هذا السؤال. غفوز دومتومبيغي يعني رفض أوامر الشرطي. شو هي العقوبات؟ العقوبات هي سجن 5 سنوات، وأيضا طبعا حسب الخيارات. الريبونس بي بيقول un amende de 75 عفوا نعم 75,000 يورو، 75,000 يورو. وهون بيكون انه يجب الرعاية به او الرعاية الصحية، فهم ما لنا دخل فيه. فطبعا قلنا انه بون ريبونس وبي. وكمان في عندنا المحاكمة امام القاضي والسحب او الغاء الرخصة والى اخره، بس هون حسب الخيارات عاطين 5 سنوات سجن و75,000 يورو غرامة. Les objets les plus lourds doivent être placés de préférence au centre de la voiture le plus bas possible, réponse A, dans le coffre, réponse B. هلا هون بيقول السؤال المستلزمات الوزن الثقيل طبعا وين بدك تحطون؟ وين بدك تحط؟ الافضل طبعا، من الافضل وين بدك تحطون طبعا في منتصف السيارة، في الاسفل، يعني بقدر ما استطاع بيكون يعني مو عالي ولكن بتكون منخفضة، بيكون ممتاز جدا لتوازن السيارة. اما مكتوب هون في صندوق السيارة لا، انتبهوا من هذا الشيء. فبون ريبونس L'utilisation de la climatisation entraîne une augmentation de la pollution. Oui, réponse A. Non, réponse B. السؤال بيقول استخدام الكليماتيزاسيون المكيف يزيد من البوليسيون يعني التلوث. استخدام المكيف يزيد من التلوث. نعم. بون ريبونس oui. La signalisation autorise le dépassement du véhicule gris. Oui, réponse A. Non, réponse B. هلا السؤال بيقول لا سيناليزاسيون اوتوريز، العلامة تشير أو تسمح عفوا تسمح بالتجاوز السيارة الرمادية. بون ريبونس نو، ما بتسمح. ليش؟ في عنا خط أبيض مستقيم ممنوع التجاوز. في العملي إذا أنت الدولابين شايفين هون، دولابين إذا أجوا لهون رسوب كامل، وحتى في هذه الحالة إذا بتعطي البون ريبونس وي فغلط، انتبه. البون ريبونس نو. إذا بتجاوزوا بيكون سحب 3 نقاط، وأيضا 135 يورو غرامة، و possibilité de suspension de permis de conduire 3 ans طبعا. Bonne réponse non، ما فينا نتجاوز هذه السيارة. Les choses à faire en présence d'un blessé sont de lui décrire son état et celui des autres victimes, réponse A, de le rassurer, réponse B, de le couvrir, réponse C, de lui donner à boire, réponse D. هلا السؤال بيقول الأشياء التي يجب عليها أن نفعلها أثناء إصابة شخص ما. الخيار هو بيقول de lui décrire son état et celui des autres victimes، يعني نشرح له حالته وحالة الضحايا الآخرين، ما لنا دخل فيه طبعا. الخيار الأول. الخيار الثاني بيقول de le rassurer، يعني نؤمنه، تؤمن الشخص المصاب طبعا. والريبونس سي بيقول de lui couvrir، يعني تغطيه. نعم. أما تعطيه شيء مشان يشرب، الخيار دي de lui donner de lui donner à boire، تعطيه شيء ليشرب لا. انتبه. بون ريبونس بي اي سي. أثناء الحادث أو شيء بعض الأحباب أو بعض الأشخاص أثناء الحادث شخص ما مصاب، فلازم تعطيه أو تؤمن مكانه، يعني مثلا تأخذه من نصف الطريق تحطه على جنب، وأيضا تغطيه. ما بتعطيه لا مي ولا بتشرح له الحالة وحال الآخرين. انتبه. بون ريبونس بي اي سي. Cet ensemble est composé d'un tracteur routier et d'une semi-remorque. Oui, réponse A. Non, réponse B. السؤال بيقول هذه الجرارة طبعا بيكون نصف جرارة ونصف جرارة. فالبون ريبونس نعم، هذه بيكون نصف جرارة سمي غومورك. فبون ريبونس نعم. كيف عرفنا انه هي نصف جرارة ونصف جرارة؟ شايفين هون مثلث
إذا موجود مثلث معناته هو غومورك، نصف غومورك. شايفين موجود عندنا جرارة أما قدامها وهي بتكون الخلفية نصف غومورك. هاي بيدل هذا المثلث يلي بده يسأل كيف عرفنا أنه هي نصف جرارة، فبيكون مثلث خلف الجرارة. شايفين هذا هو. خلنا نروح على السؤال يلي بعده. Circulant à 100 km/h, mon champ de vision est d'environ 45 degrés, réponse A, 70 degrés, réponse B. السؤال بيقول إذا أنا يعني أسوق إلى السرعة 100 كيلومتر، الشومب فيزويل مستوى العين قديش راح تكون راح تكون 70 أو 45. فالبون ريبونس طبعا كل ما كان السرعة زيادة كل ما كان الشومب فيزويل أقل، يعني مستوى العين أو مجال العين أقل. يعني إذا كانت سرعة 100 فبيكون 30 أو 35 تقريبا بيوصل ل 45. إذا كانت 130 بتكون حسب الخيارات الكود واللغط اللي بيعطيك طبعا. أحيانا بيعطيك 25 أحيانا بيعطيك 30 بس، ولكن هون أعطاك الجواب القريب له، ليس 70 هو بيكون 45. Bonne réponse A. Je dois céder le passage à gauche. Oui, réponse A. Non, réponse B. هلا السؤال هون بيقول لازم أعطي الأولوية للمستخدم اليسار. طبعا نعم. ليش؟ لأنه هو بومبيي ودورجونس وشغال عنده الحالة الطارئة، ونورمالمو إذا كان مستخدمين الآخرين مثل هذه السيارة فما لازم نعطيه الأولوية لأنه هو عنده سيدي لو باساج خطوط بيضاء على الأرض. Bonne réponse A. Normalement, je n'ai pas à céder le passage dans cette intersection, mais un véhicule de pompiers arrive à gauche. Ses avertisseurs fonctionnent, ses feux bleus. Il est donc en cours d'intervention urgente. Je dois lui céder le passage. Une vie est peut-être en jeu. La chaussée est particulièrement glissante en début de pluie. Oui, réponse A. Non, réponse B. السؤال بيقول الأرض بتكون يعني particulièrement glissante، يعني بتكون حالة استثنائية زلقة في بداية المطر. طبعا بداية هطول المطر. نعم، أول ما تبلش المطر فالأرض بتكون طبعا زلقة حسب والكود de la route. Je peux circuler à 90 km/h, réponse A. 100 km/h, réponse B. 110 km/h, réponse C. 130 km/h, réponse D. هلا السؤال بيقول بإمكاني أسير إلى السرعة. انتبه، السؤال بيقول ما بيقول je circule à، السؤال بيقول je peux circuler à، بإمكاني أسير إلى السرعة. يعني إذا بيجي لك سؤال je peux circuler à معناتها عندك عدة خيارات. هذا أولا. تاني شيء كيف بدك تحلل السؤال. تحلل السؤال. شايف في عنا خط أبيض مستقيم على اليسار يدل بأن الشارع باتجاه واحد، ونحن هون أكسيا ريغلومونتي، وهون ما بيعطينا أي لافتة، لا يوجد أي لافتة، بس الدليل هو أكسيا ريغلومونتي، هذا هو، وخط أبيض مستقيم على اليسار. فبإمكانك تسوق إلى 90 100 و110. بون ريبونس A و C و A و B و C. J'ai le temps de dépasser. Oui, réponse A. Non, réponse B. هلا هون في هذه الحالة انتبهوا، بيقول السؤال لدي الوقت للتجاوز. أول شيء في عنا 500 متر، تمام. بعد 500 متر راح يتغير الطريق، يعني راح يقل الطريق. وثاني شيء عنا الطريق باتجاه واحد، تمام. في عنا باتجاه واحد طريق. ليش؟ لأنه في عنا خط أبيض مستقيم. فبون ريبونس بإمكاني أتجاوزه، يعني في عندي وقت. Je vais tout droit, je m'arrête. Oui, réponse A. Non, réponse B. هلا هون آخر سؤال 40. Je vais tout droit, je m'arrête. أنا راح روح إلى الأمام، بدي روح إلى الأمام. شايف هون في سيارة عم تجي وأنا بدي روح، أتوقف ولا لا؟ نعم. je m'arrête. نعم. ليش؟ ما في هون مجال سيارتين، فأنت بتوقف هون، تعطيه الأولوية، خليه يطلع وبعدين تمشي تدخل إلى هذا الطريق لأنه الطريق ضيق. بون ريبونس A. وصلنا لنهاية الفيديو، راح نعطي الجواب. شايفين هون آخر سؤال. تحياتي لكم، نسأل الله التوفيق لكم
وللجميع. وهون في عنا 0 من الأخطاء. طبعا الأسئلة سهلة. شكرا لآرائكم وتعليقاتكم. وإذا حبيتوا ننزل أكثر عن كود دولاغوت حطوا لي إياه في التعليقات. ولا تنسونا من صالح دعائكم، ولا تنسى الاشتراك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.